الوغ دابا نجيو للبارتي ديال الديناميك صافي. من بعد ما دزنا خفيفه على دوزه خفيفه على داكشي وصلنا للبارتي ديال الديناميك. وشنو قلنا الطريقه باش نخدموها دابا؟ غنحاولوا نبسطوه نلخصوه ندوزو عليه واحد الدوزه كامله نشوفوا كاع داكشي اللي خاصنا نكونوا عارفينه باش نقدروا نخدموا اي اكزرسيس. الشباب دابا نيت في باش نقراو يتنوطاو بحال ندوزو على العلاقات كاملين. الطريقه باش نخدم الديناميك انا شنو درت؟ بعد اول ملاحظه بلي نبدا اول ملاحظه شنو غندير خاص تكونوا مزيان اسامه اللي خاص تكونوا دايرين في بالكم بالنسبه لهاد الكور بعدا اللي تكونوا دايرين في بالكم هاد الكور ديال الديناميك. راني شنو درت ليه شديتو وقاديتو بسطتو كامل في واحد الكور ديطاي سامبليفي لحقاش ما كنتش نديرو نورمالمون فيديو. دونك شنو درت؟ شديتو بسطتو درت ليه ديطاي كاملين وصفيت اصلا الكور ديال الديناميك صفيتو درت عاد داكشي اللي نحتاجو هنا وهنا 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 مصفي. دونك درتو بواحد الطريقه بحيث يعني واخا ما شرحوش في الفيديو درتو بواحد الطريقه بحيث اي واحد قرا هذاك الكور يفهم. حطيت العلاقات كاملين اللي ديفينيوس شي حاجه بعدا ما نديرو بها خليتها اي داكشي اللي نحتاج العلاقه حطيتها وكنحط العلاقه وحتى شي حوايج اللي خاصنا نديرو لهم ديمونستراسيون ما درتهم صافي. شي حوايج كيف درنا هاد الايطاب بحال مثلا نقدر نقول ديمونطري هادي ديمونطري تيغران دو لا بويسونس ولا تيغران دينيرجي سينيتيك ولا تيغران دو سينيتيك كيفاش نديرو الديمونستراسيون ديالها. درتها تما انا نحاول نعطيكم غير فكره كيفاش نديرو. اهم حاجه باش نعاود اهم حاجه نحاول نحط العلاقات كاملين اللي يعني نحتاجو ندوزو دوزه خفيفه كامل على الديناميك صافي. حيت الفرق بين هذا وداكشي اللي قبل هذا بحال زايدين في كثره العلاقات ياك كيبان لكم بزاف العلاقات كذا هذيك بحال نبسطو ونردو ساهل هادشي اللي بغينا صافي. دونك اول حاجه الدراري تبتو ما تبقاوش تحركوا باش نبقاو حتى حنا مكونسونطرين. اللي عنده شي ملاحظه بغا يهضر يوقفني يهضر مرحبا صافي يلا تكونسونطراو معنا. دونك اول حاجه خاصني نعرف نعطيكم فكره شنو هي. نبقى غادي وكندخل اول حاجه شنو هي الديناميك هي لاتيود دي موفمون اون تينون كونت دي كوز كلي برودويز. قبل السينماتيك دراسه الحركه دون الاهتمام الاسباب اللي ادت لشي هكا الحركه. دابا كندرسوا الحركه وحتى الاسباب. شنو هي الاسباب؟ كندرسوا الحركه كيحاضر الفيتاس الاكسلراسيون وداكشي ويتزاد حاجه شنو هما اللي يتزاد شنو هما الاسباب اللي كوز كيديو ديك الحركه هي لي فورس. دونك هذا الشابيتر كامل داخل فيه لي فورس وكذا وداكشي. الديناميك وكاينه فيه حتى بارتي خاصه بالترافاي اي انرجي المهم حتى هي داخله فيها. المهم حنا نلخصوا في الديناميك حيت كاين اللي كيدير هذا الشابيتر جوج نقسموا عليه جوج. حنا الاستاذ ديالنا الكور ديالنا مجموع في واحد الديناميك والترافاي لي زانرجي وداكشي. دونك اول حاجه خاصنا نعرفوها في البارتي ديال الديناميك شنو هو غوبير غاليليان اولا كتسمع ريفيرونسيال غاليليان. فهاداك الكره دويت على بعدا قبل ما نبدا في محدنا في الميكانيك سواء قلتي غوبير ولا ريفيرونسيال نقدروا نقولوا كونفوندي. شنو هو الريفيرونسيال؟ هو رونسوم ديال جوج ديال لو غوبير ديسباس وغوبير ديال طون. حنا في الميكانيك كلاسيك جميع لو غوبير ديسباس كاملين مع الفضاء عندهم نفس الزمن. دونك نقدروا اون فا كونفوندر لا نونسيون ديال ريفيرونسيال مع غوبير. دونك بلا نبقى نقول كسمعتي في التمارين بارابور ريفيرونسيال ولا بارابور غوبير تقسم على غوبير غاليليان ولا ريفيرونسيال غاليليان بحال كتقصد بها حاجه واحده. هذه هي الفرق بين ريفيرونسيال ولا غوبير. دابا خاصني نعرف اول حاجه. دونك اول حاجه خاصني ننتبه ليها في الخدمه ديالي شنو هو غوبير غاليليان وشنو هو الفرق بيناتهم. غنقدر شي حوايج ما نكتبش لحقاش الكتابه كاينه تما اللي بغا نكتبها. شنو هو غوبير غاليليان؟ لحقاش كنا كنسمعوا نيت في الباك ديما في معلم غاليلي ديما في معلم غاليلي ولكن ما كانش كيدير لنا شي فرق. دابا يولي الفرق حيت اللي اللي شفنا في الباك صالحين غير في غوبير غاليليان. حتى دابا كاينين دي روا ودي دايوغ شي لعيبات صالحين في غوبير غاليليان. الا كان ماشي غوبير غاليليان غتكون حاجه اخرى. دونك حنا اول انطلاقه ديالنا خصنا نعرفوا شنو الفرق بيناتهم. عاد من بعد بلي ندخلوا في الكور اي علاقه اي تيورين اي لعيبه كاينه خاصه بالغوبير غاليليان وكاينه غوبير نون غاليليان صافي. دونك قبل ما ندخل في داك الشيء دونك اول حاجه خصني نعرف شنو هو الفرق بيناتهم. شنو هو الفرق باش نسامبليفي. دونك اول حاجه نحط هنايا نبقى غادي بغيت الاسود. دونك اول حاجه نبقى نحط عارضات تسلل الكور كامل. دونك شنو هو غوبير هاي مكتوبه غوبير غاليليان صافي غوبير. وانا من بعد بلا نختصر نبقى ديما غوبير غاليليان هذا. دونك من بعد نبقى ديما نختصر غوبير غاليليان بحال هكا صافي. ونشوف عاوتاني غوبير نون غاليليان غنبقى ندير غوبير نون غاليليان غنبقى نرمز ليه بحال هكا غوبير نون غاليليان صافي. هذا هو الفرق بيناتهم داكور. دونك شنو غندير؟ هذا هو الفرق بيناتهم. نكمل الفكره. دونك دابا شنو هو غوبير غاليليان؟ باش نعرفوا شنو هو غوبير غاليليان ساهله الديفينيسيون ديالها. اسمع حيت ممكن تلقى ديفينيسيون وحده اخرى عندكم في بوليكو.
نفس هاد الديفينيسيون اللي خديتها انا شخصيا باش نسمي في روبير غاليليان هي اي روبير فيكس. تو روبير كي فيكس اي ان روبير غاليليان او لا. كاينين جوج حوايج باش كنعرف روبير غاليليان. يا اما ها انت شوف الا كان عندي واحد الروبير فيكس ها هو ار يتسمى روبير فيكس اوتوماتيكمون روبير غاليليان صافي. او لا كاين واحد الروبير واحد اخر يقدر يكون ماشي فيكس او موفمون ويكون غاليليان. فوقاش يكون غاليليان خاص يتحقق فيه واحد الشرط. الا ما كانش محقق داك الشرط صافي ماشي غاليليان. جوج ديال الشروط باش كنعرف غاليليان. يا اما يكون ها انتما دونك كنحطها شنو هي دونك الكتابه انا كنهضر شنو هي روبير غاليليان تو روبير كي سوا فيكس دونك يا اما يكون روبير غاليليان يا اما يكون فيكس او لا قلنا شنو خاص يكون يا اما يكون فيكس او يكون او موفمون دو ترانسلاسيون ريكتيلين يونيفورم بارابور واحد الروبير اللي فيكس وهذاك الروبير فيكس اصلا يكون غاليليان. دونك اي روبير فيكس او لا روبير qui est au mouvement de translation rectiligne uniforme par rapport à un repère fixe او لا نقول par rapport à un repère غاليليان يعني هذاك الروبير تا هو يكون غاليليان. داكور الا ما تحققوش لي هاد الشروط شنو ماشي غاليليان. دونك ها نتوما شوف هنا نحط سي هاد الاولى عرفناها الا كان ار فيكس راه غاليليان. دابا نجي الحاله الثانيه نفترض عندي انا دابا سوا واحد الروبير ار نفترض عندي واحد الروبير ار بريم صافي وبغيت نعرف هذا واش غاليليان اولا ماشي غاليليان سي. دونك ها نتوما الا تحقق لي هذا الشرط قلت باش الا كان كيتحرك خاص يكون او مومون ترانسلاسيون يونيفورم بارابور او روبير غاليليان. دونك شنو الشرط اللي خاصو يتحرك خاص تكون الفيتاس ديالو كونستونت. دونك الا قلت الفيتاس ديالو ناخذ شي بوان ديالو شكون هي اللي كناخذ البوان شكون البوان اللي ناخذ البوان ديال الاوريجين ديالو. دونك باش يكون هو غاليليان هذا الشرط اللي خاصو يتحقق خاص تكون الفيتاس ديالو نفترض ان هذا الروبير ار بريم عنده الاوريجين ديالو او بريم. دونك الا كانت الفيتاس ديال او بريم بارابور واحد الروبير واحد اخر اللي راه فيكس هاد ار فيكس صافي نفترضوا عندي جوج ديال لي روبير ها انا نفترض عندي جوج ديال الروبير ها روبير ار وها روبير واحد اخر ار بريم. دابا هذا راه روبير فيكس يعني روبير غاليليان. دابا هذا اللي كنشوفوا واش او مومون دو ترانسلاسيون واش غاليليان ولا غاليليان. الا تحقق لي هذا الشرط الا كانت الفيتاس ديالو كونستونت الفيتاس كيتحرك بسرعه مستقيمه منتظمه ولكن الشرط اي شنو قلنا خاص يكون او مومون دو ترانسلاسيون ريكتيلي يونيفورم بارابور ا ار. دونك اوتوماتيكمون الا كان كيدير ترانسلاسيون يونيفورم بارابور ا اوتوماتيكمون شنو الفيكتور دو روتاسيون ديالو خاص يكون شنو زيرو. هادشي اللي عارفه هي كتسمى ترانسلاسيون ما كايناش اوميغا. دونك غادي يكون اوميغا دو ار بريم بارابور ا ار مالها خاصها تساوي زيرو. هادشي كامل حتى هو بالديتاي كاين في هذاك البي دي اف. هادشي اللي كنقولوا مبسط دابا بحال كنقيدوا عليه نوض هادشي اللي كاين ولا اللي فريد عندي الاكس ما تحققش ليا شرط من الشروط. دابا الا تحقق لي هذا الشرط امبليك شنو غنقول هاد ار بريم روبير غاليليان. اللي فريد ما تحققش ليا الشرط شنو هي ما تحققش الشرط يعني تكون الفيتاس ديال او بريم بارابور ا ار ما تكونش كونستونت او لا يكفي اي شرط من الشروط تقدر هذه كونستونت والشرط الاخر ما يتحققش او لا تشوف واحد شوف تشوف روبير عنده اوميغا ديالو اوميغا ديالو ديفيرون دو زيرو يعني كيدير روتاسيون يعني ما كيديرش يعني كيدير روتاسيون دونك اوتوماتيكمون يعني راه ماشي غاليليان. المهم هنا عندي ديفيرون دو زيرو هادشي العكس ديال هادشي ضروري معلم فيكتور ميل حيت هنا فيكتور الا تحقق هاد الشرط روبير غاليليان ما تحققش روبير ماشي غاليليان. دونك حتى هنا حيدتو هادي راه تبقى مبسطاكم ونبقاو غاديين ديما في الكور ديالنا واش انا في غاليليان ولا نون غاليليان واش غاليليان ولا غاليليان. نتوما هذه حاجه زوينه عندكم هاد العام ديال كورونا وداك الشيء ما خدموش معاكم لي زيكزارسيس اللي فيهم الحاله ديال نون غاليليان ما شفتوهاش ولكن شفتوها في الكور حنا تقدر تحط في الكور وداك الشيء ماشي اشكال. دابا اول حاجه خاصنا نعرفوها هي غاليليان. بقى غادي شنو هما الحوايج اللي يتزاد. دونك شنو هي اول حاجه تزاد البارتي الثانيه اللي خاصني نخليها لي لوا دو نيوتن. لي لوا دو نيوتن انا كيهمني هي واحد كاينين ثلاثه كيهمني هي واحد اللي هو دوزيام لوا دو نيوتن اللي هو بي اف تي. انا كنمشي دابا عند داكشي المهم ولكن قبل غنحتاج واحد الحاجه جديده واحد السميه جديده علينا في اي حاجه جديده علينا ندوي عليها. شنو هي
ليكسبرسيون الجديده اللي نحتاجو هي لا كونتيتي دو موفمون. صافي غنعطيكم شنو هي العلاقه، ما عرفتش انا ما باينش العلاقه ديال كونتيتي دو موفمون نقدروا نحتاجوها. عارفين شنو هي كونتيتي دو موفمون؟ لا كونتيتي لا كونتيتي دو موفمون. باش كنرمزوا لها تلاحظ ان الاكسبرسيون ديالها حتى هي بحال الاخرى بويسونس، ولكن كاين فرق بيناتهم. شنو الفرق؟ غتلاحظوا ان بجوج بيهم سميتهم بي بي، ولكن ملي كنقول كونتيتي دو موفمون كتعلق بالريفيرونسيال راه فيكتور هكا. غندير بي وندير لها فيكتور هكا بي هكا بي دو ار بارابور ا ار كتعلق بالريفيرونسيال. شنو هي الاكسبرسيون ديالها؟ ساهله. حنا غادي كنفيكسيو ندوزو على علاقات كامله، اي علاقه حطينا خاصك تشدها. الكونتيتي دو موفمون كتساوي لا ماس في الفيتيس دو ال بارابور ا ار. صافي وعلى حسب واش هنا ار بريم شكون هنا ار بريم ار غتكون ار. شديتو شنو هي العلاقه ديال كونتيتي دو موفمون؟ دابا عاد نجي لكم الاخرى لما نجي شنو نسبق عرفتي شنو نسبق برانسيب فوندامونتال دو لا ديناميك. حيت شوف دابا ندخلوا لي لوا دو نيوتن ونبين هذوك لي لوا دو نيوتن دوزيام لوا راه هو في الحاله ديال الميكانيك ديالنا حيت لا ماس ديما كونستانت هو برانسيب فوندامونتال دو لا ديناميك. ولكن انا قلت لكم ندوي على بي اف دو دوزيام لوا دو نيوتن، الاخرين ندوي عليهم دابا شفويين حيت اصلا ما كنحتاجوهمش. شنو هما القوانين كاينين؟ ها نتوما نقول على شفويين كاينين 3 لوا دو نيوتن. بروميير لوا تيقول لك اذا كان سي الا كان واحد الكور تيقول لك الا كان واحد الكور ايزولي اولا بسودو ايزولي، يعني الا كانت سيغما دي فورس ايكال زيرو دونك اوتوماتيكمون راه عندي الفيتيس كونستونت. صافي هادشي اللي كيقول لي بروميير لوا حنا ما نحتاجوش. عرفتي علاش؟ واخا ما ندويش عليه ما نحتاجوش في الثاني حيت هذا كا بارتيكولير في الدوزيام لوا دو نيوتن. صافي نكتبوا هو بروميير لوا دو نيوتن. شنو كيقول لي؟ تيقول لي الا كنتي دون ريفيرونسيال غاليليان تيقول لك سي انا نختصر سي سيغما دي فورس اكستيريور الا كانوا كيساويو زيرو دونك اوتوماتيكمون غتكون الفيتاس كونستونت، غتكون الفيتاس ديال داك الكور كونستونت. حنا ما نحتاجوش هذا ما نخدموش به اصلا. علاش؟ حيت نلقاو حاله خاصه من دوزيام لوا دو نيوتن. هانتوما شوف هذه بين قوسين تكونوا عارفين شنو هي بروميير لوا دو نيوتن. وقبل ما نمشي لدوزيام لوا دو نيوتن نعطيكم فكره تاع على التروازيام لوا دو نيوتن تا هما ما يحتاجوش كاع في لي زيكزارسيس. شنو تيقول لي الا كان عندك واحد جوج ديال لي كور ا و بي، الا كان هذا كيطبق واحد الفورس على هذا اف ديال ا على بي، تي هذا كيطبق واحد الفورس اف ديال على ا تاكو الماضي ديالو كيتساوي نفس الشده، ولكن لي فيكتور هاد اف ديال ا كتساوي اف ديال هادشي اللي كيقول لي حنا ماشي اشكال. حنا نمشيو دابا هذا بروميير لوا نمشيو للدوزيام لوا اللي هو بي اف دي. اول حاجه انا غنطبق شنو هي بي اف دي، غنحاول ندخل فيها الكونتيتي ندخل فيه كونتيتي دو موفمون. صافي دونك بي اف دي. وشنو قلنا دابا حنا بلي قلنا غاليليان نون غاليليان تعرفنا عليهم اي حاجه. دابا ملي كتب بي اف دي خصني نقول واش غاليليان نون غاليليان. راه كاين بي اف دي دون غاليليان وكاين بي اف دي دون ار نون غاليليان. دونك شنو هو بي اف دي دون زان قلنا هذا كنختصر انا غونبير غاليليان. شنو كيقول لي وندخل فيه كونتيتي دو موفمون؟ عرفتي شنو كيقول لي؟ كيقول لا سوم ديال فورس او لا نقول تيقول لي لا ديريفي ديال كونتيتي دو موفمون سور دي دو تي. انا غاليليان ندير هنا بارابور ا غاليليان شنو كيساوي؟ لا سوم ديال فورس مطبقين على سي لا ريزولتون دي فورس مجموع القوى اللي مطبقين على هذيك البوان ام. حنا على المقاس اللي نخدموا بها في الكور هادوك سيغما دي فورس اللي مطبقين على ام غادي نجمعوا فيكتور زائد فيكتور زائد فيكتور هو واحد الفيكتور. غنجمعوا فيكتور واحد اللي سميتو اف اللي سميتها غنسميو اف ار. اللي شنو هي اف ار؟ لا ريزولتونت دي فورس غيال. دونك هي اف ار مجموع القوى اللي مطبقين على ام. علاش قلت غيال؟ حيت ملي كنكونوا في غاليليان كيكونوا غير لي فورس غيال، بلا يكونوا في غاليليان كيكونوا لي فورس غيال ويتزادوا واحد لي فورس وحده اخرى لي فورس دينارسي واحد لي فورس وحده اخرى تساوي لا سوم اللي حاضرين. دونك هذا هو بي اف دي. الا بغيت نحضر فيه الكونتيتي دو موفمون نزيد نقاد هذا شنو هي؟ تساوي لا سوم ديال اف لا ها هي هذيك مساويه اف ار. اف ار صافي اف ار سيغما دي فورس. هادشي اللي قلت. نمشيو نعوضوا لي الكونتيتي دو موفمون. شنو هي الكونتيتي دو موفمون؟ هي اف الفيت. هادي هي اف الفيتيس. متفقين معايا؟ دابا هذا راه هو بي اف دي. هادشي كيقول لي شنو كيساوي اف ار.
وحنا عارفين الميكانيك كلاسيك ميكانيك نيوتن ميكانيك واو المهم ميكانيك كلاسيك ديما عندنا لا ماس كونستون ديما دونك هاد لا ماس تخرج وملي كتخرج لي لا ماس الا خرجت لي لا ماس شنو تولي غاليليان ما غاليليان ديريفيت الفيتاس شنو هي دونك كندير اكسيليراسيون دو ان بارابور ا ار غاليليان صافي ايكال اف ار وهذا هو الدوزيام لوا دو نيوتن هذا هو الدوزيام لوا دو نيوتن ديما تيقول لي نيشان لا ماس الاكسيليراسيون كتساوي اف ار اما هذا هو بي اف دي ديريفي ديال هذا مي بلي كتكون ديما عندنا لا ماس كونستونت دونك يكونوا بحال قلتي حاجه وحده في الميكانيك ديالنا سواء قلتي بي اف دي او الدوزيام لوا دو نيوتن حاجه وحده دونك هذا شنو غنسميه ها هو بي اف دي درتو بدلالات اون فونكسيون ديال كونتيتي دو اون فونكسيون ديال لا هي كتشرح راسها دونك هذا شنو سميتو بي اف دي فين دونك ار غاليليان وفي نفس الوقت شنو سميتو هذا هو دوزيام لوا دو نيوتن اللي بيه نخدمو في الديناميك ديما دو نيوتن صافي هذا هو دوزيام لوا دو نيوتن شو وتخيل وانا نضحك بروميير لوا دو نيوتن علاش قلت لكم ما نحتاجوش تخيل معايا الا كان هذاك الكور بسودو ايزولي يعني سيغما دي فورس ايكال زيرو كان سيغما دي فورس ايكال زيرو شنو تكون الاكسيليراسيون زيرو ولا كانت الاكسيليراسيون زيرو اوتوماتيكمون الفيتيس كونستونت وهذا تحت بروميير لوا دو نيوتن داكشي علاش ما نحتاجش اصلا هو حاله خاصه هذه هي الحاله العامه اللي ديما نبقاو نخدموا بها صافي دونك مزيان تشد هنا حنا درنا الدوزيام لوا دو نيوتن فين حطينا لي لوا ديالنا عيف اي معلم خويا معلم غاليليان دابا اي حاجه كنا كاينه في غاليليان وكاينه في النون غاليليان شنو بقى لي دابا ونسير باش نزيد نختصر عليكم بحال هاد الديناميك نقسمو تقريبا على 3 ولا 4 لي بارتي البارتي الاولى فيها لي لوا مورا البارتي الثانيه تيورالمون سينيتيك البارتي الثانيه تيور ديال سينيتيك اللي هي داخله في التيور بويسونس حاجه وحده البارتي الاخرى شكون دور معايا البارتي الاخرى اللي هي الانرجي ميكانيك دابا تقريبا حنا سالينا البارتي الاولى نجي ندير شنو بقى لي دابا حطيت حيت نشوف بي اف دي ولا دوزيام لوا دو نيوتن كاين فين في روبير غاليليان وكاين في روبير نون غاليليان نشوفوا دابا في روبير نون غاليليان ساهله باش تعقلوا ليها هانتا ندير دابا بي اف دي فين دون ان روبير نون غاليليان ما نحتاجش ندير ديتاي حتى الديتاي ممكن نزرب عليها في ستار كيفاش جبتها ولكن انا نحاول نختصر الوقت بزاف كيفاش درت لها في ستار حتى هي في داك البي دي اف هي كتشرح راسها لا ديتاي ديال كيفاش جبت اسهل حاجه انا جاي نحطها نيشان باش خاصنا نختصروا الوقت ما امكن حنا خاصنا داكشي اللي غنخدموا به المهم نتوما ضروري بلي نساليو ضربت الله في هذاك البي دي اف صافي غتقدر تزرب عليه مراعي بعينك كذا من بعد هاد الحصه هذه دونك شنو كيقول لك بي اف دي دون لونغاليه ساهله باش تعقلوا على لي غولاسيون الفرق بيناتهم كيتزادوا هذوك لي فورس الاخرين دو كوريونيس ودينيرسي هذا هو الفرق ساهله دونك انا بغيت دون سافوار فيغ لونغاليه ندير ار بريم الاخر قال لي نبقى نسمي ار اي ار ونزيد معها جي لونغاليه ندير ار بريم صافي وعنده الاوريجين ديالو او بريم دونك شنو كيقول لي ساهله باش تعقل عليها هذا شنو كيقول لي دوزيام لوا دو نيوتن بي اف دون ار غاليه لا ماس في الاكسيليراسيون دو ان بارابور لوبير اللي خدام فيه كتساوي سيغما دي فورس هذا خوه نجي نقول نحطها بحال نقول خوه ندير لا ماس في الاكسيليراسيون دو ان بارابور ولكن هذا اللي عندي هنا ار بريم ونزيد نوضحها نون غاليليا هاهي نون غاليليا فيكتور شنو يساوي نون غاليليا حاضرين لي فورس هاهي دونك هي مروان لا ريزولتون دي فورس غير ها هي اف ام و بلس لي فورس دينيرسي اللي هي سي بلس اف ام صافي هذا هو الدوزيام لوا دون نيوتن بي اف دون ان روبير لا ما كايناش الموا بلاتي غير بلس لا سوم دي فورس انا نزيد نوضح اكثر عاد بلاتي دون ان روبير شنو هنا دون بي اف دي اولا شوف ولا ممكن نقولوا ليه شنو قلنا دوزيام loi de Newton dans R non غاليليان R دابا انا حطيت العلاقه هي هذه نجي نقول كالكول ولا افيك شنو افيك نجي نحطو هاد لي فورس اللي جداد علينا شنو هو نجي نقول اف سي عقلوا كتكون فيها واحد الموان الايطاب كيفاش درنا ليها راه قلت لكم واش عندنا موان ام لا ماس اكسيليراسيون دو كوريونيس وشنو هي اكسيليراسيون دو كوريونيس خاصكم تكونوا عارفين شنو هي 2 اوميغا
كاين بارابور فيتنس ريلاتيف هنا صافي نونجي مزيان. وشنو هي اف؟ لا فورس دونترينمون خذها تندير موان لا ماس اها اكسيليراسيون دونترينمون اللي كتساوي نتوما عاودوا راه شفناها. الاكسيليراسيون دونترينمون شنو كتساوي؟ اجي نضربها في موان صافي. هذا هو الدوزيام موا دو رياضه. احنا سالينا البارتي الاولى صافي. حنا دابا الكور مقسمينو بارتي من بعد ما سالينا هذه ندوز دابا غندخل البيريود المونوسيال ديالي. واحد الغومارك بلاتي واحد الغومارك قبل ما نمشي البارتي ديال جديده. كاينه واحد الحاله خاصه حتى هي في الكور عاد ندخلوا اللي هي فوقاش واحد البوان ام كتكون اون ليكيليبر حتى هذه داخله. خصنا نخليها تحطاش في كيسيون دو كور.